خير ومرحبا بكل مستمعينا ما كنتم مصير 9:30. نهاركم زين، نهاركم مبروك. حاضر معنا اذا السيد رؤوف عوادي رئيس مدير عام ماكسولا بورس. بعد شوي باش نحكيو على الانتخابات. يكون معنا عضو ليزي سي بوعسكر، سي فاروق بوعسكر. دونك اليوم بروبابلومون روبور نتاع انتخابات البلديه الى وقت لاحق. زوج اجتماعات مهمه في ليزي. تكون معنا بعد في الاستوديو لاكثر تفاصيل. نستقبلوا نائب رئيس جامعه كولومبيا مازال كي اصدر كتاب دونك تونيزيا Arab Anomaly. دونك يحكي لنا عليه بعد اكثر تفاصيل. سورتو كولومبيا يونيفرسيتي كي لانس مركز كامل دونك في تونس. هكا اكثر كما قلت لكم سي رؤوف عوادي حاضر بحضان رئيس مدير عام ماكسولا بورس. صباح الخير ومرحبا بك. صباح الخير سي وسام. مرحبا بك على موجات اكسبريس اف ام. سؤال بسيط كنا نسمع قبليك ماكسولا va lancer un fonds مي حبيت كذا كان تري رابيدمون في لي فون الاخرين. مش المره تكون بحثنا سي رؤوف باش تحكي على دي فون تبارك الله. قد ايه هذا ثالث فون ورا بعضهم على 3 سنين. تو هذا الصندوق الثالث اللي نقوم معناتها بتكوينه. الصندوق الاول اسمه ماكسي سبوار، معناتها فيه توا 17 مليون دينار استثمرناهم مجملهم في المناطق الداخليه في تدعيم المؤسسات الموجوده في المناطق الداخليه. الصندوق الثاني فيه قرابه 14 مليون دينار. كيف احنا في طور الاستثمار في العديد من الشركات الموجوده كيف في المناطق الداخليه. وهذا الصندوق الثالث اللي نطمحوا باش نوصلوا المبلغ 20 مليون دينار فيه لتمويل الشركات الصغرى والمتوسطة. لتمويل الشركات الصغرى والمتوسطة والمنتصبة في داخل الجمهورية في المناطق الداخلية. اوكي. في قطاعات محددة ولا في قطاع الفلاحة، في قطاع الصناعة؟ هذوما أهم القطاعات اللي احنا مركزين عليها. واضح. 20 مليون دينار يعني تقريبا اكثر من لي فون الاخرين. اكثر من لا مش اكثر. احنا معناتها كي نحلوا الصندوق نطمحوا المبلغ معين، نجموا نوصلوا له نجموا ما نوصلوش ليه. نجموا معناتها احنا ماذا بينا السرعه انه وقت نوصلوا المبلغ مهم. ماذا بينا نحاولوا اتجاهنا انه في الاستثمار ونخموا باش نحلوا في صندوق جديد. شو الخاصيه نتاع الفون هذا؟ يظل فما ان بارتناريا، فما دو بارتناريا ميم. الحاجه جديده في الفون هذا، احنا في لي دو فون اللي فاتوا ديما وقت نعملوا نحلوا الصندوق نكونوا معناتها باتفاق مع شركائنا اللي هما اما السي دي سي والا دي كومباني داسيرونس كيما ستار كيما لامي كيما الكوتيناس. هذوما كيما الكتما هذوما يعاونونا في معناتها تمويل الصندوق، والا كيما بنوك كيما البنك الفلاحي كيما لاتي بي. هذوما يدخلوا معنا شركاء في الصندوق. ونخصوا مبلغ صغير نخلوه المبلغ هذايا للي بروفيسيون ليبرال. المره هذه عملنا حاجه جديده تتمثل في انه ركزنا من الاول على لي بروفيسيون ليبرال. اعطيناهم رغم انه شركائنا العاديين اللي مولفين ديما يدخلوا معنا لي كومباني داسيرونس والبنوك والسي دي سي اعطونا ديزاكور باش يدخلوا معنا في الصندوق، ولكن خيرنا انه نبدو بالبروفيسيون ليبرال باش نمكنوه باكثر مبلغ ممكن عليه. هذه انيشيتيف خذيناها احنا ماكسولا جيستيون لانه رينا بعد التجارب اللي عملناها في زوج صناديق رينا انه فما معناتها عمليه، هذه عمليه الاكتتاب في معناتها في صناديق الاستثمار كان نوجهوها للبروفيسيون ليبرال باش يكون عندها تاثير ايجابي كبير على الطرفين. والطرف الاول هو معناتها المشارك اللي باش يشارك في الصندوق اللي هما لي بروفيسيون ليبرال كيما طبيب كيما اكسبير كونتابل كيما صيدلي. هذوما لي بروفيسيون ليبرال معناتها فما معناتها عندهم مبالغ يعملوا في دي ريفينيو باهين، يخلصوا في اداءات تنجم تمكنهم انهم هما يشاركوا ديريكتومون في الدوره الاقتصاديه عن طريق الصندوق الاستثمار هذا ويتمتعوا بالافونتاج فيسكال. يعني بالافونتاج فيسكال اللي هو متوفر نجموا يتمتعوا. علاش يقول قائل علاش هما بالذات؟ لانه التجربه اثبتت عام 2000 وقت تكون الكونت ايبارني اون اكسيون
اللي هو يمكن معناتها هذوما لي بروفيسيون ليبرال باش يشاركوا معناتها يكونوا صناديق هذوما الكونت ايبارني ان اكسيون اوبري دي بانك ولا اوبري دي انترميديير اون بورس، يتمتعوا بالافونتاج فيسكال ووصل معناتها يتمتعوا بالمبلغ اللي هو انفستي في الكونت ايبارني ان اكسيون معناتها اون تونون كونت بالمينيموم دامبو اللي يلزموا يخلصوه. ونجحت العمليه هذه. توا كي تجي تشوف توا لي كونتي بارني اكسيون، كي تشوف الحسابات الجاريه يفوق عدد المساهمين اكثر من 20,000 مساهم في لي كونتي بارني اكسيون. المبلغ الجملي يفوت ل 400 مليون دينار، يعني مبالغ كبيره. تصور انت كان احنا نشجعوا نفس الكاتيجوري هذية من المواطنين التونسيين باش نسبة معينة من المداخيل نتاعهم تتوجه للاستثمار المباشر عن طريق صناديق الاستثمار، باش يكون عنده تأثير كبير على ليكونومي التونيزيين وعلى الكرواسونس معناتها دو برودوي ناسيونال بروت. دونك لوكازيون او جامي اجوردي باش واحد ياخذ الانيسياتيف. احنا خذينا الانيسياتيف، احنا اول ناس نشجعوا اليوم انه لي بروفيسور ليبرال يدخلوا معناتها كيما من عام 2004 نجحوا compté par une action. Aujourd'hui, c'est le moment jamais vu الرقم على السي او اليوم. الرقم 400 مليون دينار موجوده في السي او اليوم. مليون. معناتها تصور انت احنا عملنا عمليه حسابيه. احنا حسب المعطيات اللي عندنا البروفيسيون ليبرال العدد نتاعهم يتراوح في ما بين 45,000 50,000 معناتها بروفيسيون مواطن تونسي. تصور انت على 5 سنين كان كل واحد فاهم يعطينا 10 ملايين في الصناديق الاستثمار، معناتها يعني زوز ملايين في العام، يعني خمسة معناتها اضرب انت 50,000 واحد في 10 ملايين 500 مليون دينار النجم نوفرهم للاستثمار المباشر. دونك هذه احنا الرغبه نتاعنا والتوجه نتاعنا. هون يصير اوف سي بلوز انتريسون ليه باش يمشي يحط في سي او ولا؟ مانيش معاك 100% لانه وقت يحط في السي او باش يخلص لامبو معناتها فما مينيموم دامبو يلزم يخلصوا. بالنسبه لف سي بي ار ما يخلص حتى شيء، زيرو امبو. معناتها فما 100% داباتمون فيسكال. اون بارير ا لونتري فما معناتها في السي او باي ذا فري معناتها فما مينيموم دامبو. فما اولا المحدد السي او ما يفوتش 50 مليون دينار، 50,000 دينار معناتها سكي بيان. هو مشى ويطلع. لا سكي بيان خاطر بدا في 2000 وقت بدا ب 10 ملايين. في 2000 بدا ب 10 ملايين وما نجحش. ما تنجح كان ابارتير دو 2004 وقت المشرع. كونتر كي نحط فلوس في الفون هذايا خاطر باش نفسروا المستمعين راهو مش فما ضيفنا اليوم سباسي رؤوف مش جاي قال عندي ان فون فيه 20 مليون دينار باش نستثمروا في الشركات. عنده ان فون مفتوح بور لوفي دو لارجون كان باسطوا اوبري نوتامون كيما كان يفسر بروفيسيون ليبرال. مش نو لافونتاج بتاع الطبيب يسمع فينا اليوم الصباح، الطبيب ولا المهندس ولا الاكسبير كونتابل اللي يسمع فينا اليوم، عندك فرصه اليوم باش تتمتع باباتمون فيسكال 100% لو انك تستثمر في الصندوق نتاعنا ماكسولا جاسما. 100% داباتمون فيسكال. معناتها كان انت مثلا مثال بسيط، كان هو مثلا المداخيل نتاعو 100 مليون، ال 100 مليون باش يخلص عليها 30% ضرائب مثلا. اليوم كان يستثمر ال 100 مليون في صندوق ماكسولا جاسما ما يخلصش ضرائب، القانون يسمح له باش ما يخلصش ضرائب. 100 مليون اللي دخلهم الكل كان يحط. احنا خذينا مثال معناتها بسطناه باش يفهم. يعني المبلغ اللي تحط في الصندوق ماكسولا جاسما ما فيه حتى عليه حتى ضرائب. واضح. وهذه الامتياز معناتها الجديد اللي يمكن معناتها لي بروفيسيون ليبرال باش يتمتعوا بالافونتاج فيسكال. وهك تشوف تو فما ضغط كبير جبائي على البروفيسيون ليبرال، وفما هما ديجا تحركات كما المحامين والكل. سي لو مومون جامي اوجوردي باش هما يتمتعوا والايكونومي التونيزيان تتمتع بالاستثمارات نتاعها. يا بالفورمول الحاليه. وحتى كان زادوهم هذا ينجم يكون حتى حل للناس الكل وين معناتها حتى لو كانت الدوله زادت من شيره اخرى لي بروفيسيون ليبرال معناتها بوزيسيون تنجم تولي تشجعهم بطريقه غير مباشره. هاني باش نزيدك وكان تحب الفلوس هذيك تو لا ريكوبير معناتها هاو فرص استثمار. هذه فرصه باش الناس كلها تلقى معناتها المؤسسه تلقى الاستثمارات اللازمه. البروفيسيون ليبرال الطبيب ولا مهندس ولا ارشيتكت معناتها عنده فرصه باش ما يخلصش الضرائب ولا يخلص اقل ما يمكن ضرائب. معناتها الضغط الجبائي ما يكونش كبير. وبطبيعه الحال باش
نلقاو حل او نيفو دو ليكونومي تونيزيان اللي هي معناتها فيها فما مشاكل وفما معاناه المؤسسات الصغرى والمتوسطه اللي هي ما لقتش التمويلات اللازمه باش تتطور. فصل قصير سيد رؤوف عوادي رئيس مدير عام ماكسولا بورصه راجعين تو سويت. Servicom, les smartphones et tablettes avec 2 ans de garantie. Servicom, imagine. كينك مدير شركة وتخمم في تأمينها وتأمين مصالحها. عقد التأمين الجديد شركتي ضد المخاطر المهنية لتأمين كارت يحلك مشكلتك وهكا تتهنى على مقر شركتك ومعداتها على المسؤولية المدنية. واكثر من هكا وحصريا تأمينات كارت تحط على ذمتك سون بلان دو بريفونسيون فريق مختص يكونك في طريقة منعك من المخاطر المهنية ويساعدك على إدارة برنامج التأمين الخاص بك. شركتي الخبير في قطاعات التأمين. تأمينات كارت نأمنه لك. نحي كل شيء من يدك وما تخليش الفرصة تفوتك. بوغا تحفلها معاك في عيد ميلادها 70 وتهديلك الملايين. باش تشارك ابعث بوغا على 85 85 3. مليون للربح كل يوم ل3 فايزين والجائزة الكبرى 25 مليون كاملين. في عيد ميلاد بوغا الجو والشيخات والملايين. وقيت بوغا. Expresso. اكسبريسو صباح الخير ومرحبا بكم الكل. مواصلين مع السيد رؤوف عوادي رئيس مدير عام ماكسولا بورس. جدولك التحيه مرحبا بك من جديد. مرحبا. دونك هذا بور الفون اللي التحقوا بنا توا سي رؤوف تري رابيدمون نذكروا. دونك فوز انونسي سو ماتان ان فون دوتي ب 20 مليون دينار. توكا سي لوبجيكتيف تاع الفلوس كو فولي لوفي بور سو فون لا. شكون نذكروا تري رابيدمون في 30 ثانيه كانت الخسنه شكون متوجه شنو هو المنفعه نتاعو؟ هو متوجه لكل المواطنين التوانسه وكل الشركات التونسيه، ولكن احنا مركزين اكثر على البروفيسيون ليبرال. اوكي هذايا بور لوفي دو فون. بور لوفي دو فون. شنو باش تعملوا بهم الفلوس معاه؟ الفلوس باش نستثمروها في الشركات المتوسطه والصغرى في داخل الجمهوريه في المناطق الداخليه. في المناطق الداخليه عندكم ان بارتنريا باش نحكيو عليه باش نفهم كيفاش باش تعملوا في المناطق الداخليه. مي بور كيلكان كي فا سوسكرير في الفون نرجعوا خاطر يصل فينا مستمع اللي التحقوا بنا زاد كيف رابيدمون شنو هو لافونتاج نتاعو؟ اول افونتاج كل سوسكريبتور باش يشارك في الفون هذايا هو باش يتمتع بالباباتمون فيسكال 100%، انه على المونطون اللي باش يحطه في الصندوق ماهوش باش يخلص ضرائب. هذه النقطه الاولى المهمه. النقطة الثانية أنه هو باش يعمل إيبارني أمويان إي لون تيرم اللي جينيرالمون ليبارني أمويان إي لون تيرم تنجم تكون كان رونتابل. فهمتني؟ دونك هذه النقطة. والنقطة الثالثة أنه باش يشارك في الدورة الاقتصادية مباشرة عن طريق صناديق الاستثمار. واضح. نذكروا باللي سي مستويس انه هو مفتوح للجميع يعني بيان داكور حتى السالاريي وينجم يكون مفتوح للجميع. انتم مركزين خاطر قال علاش يتكلم كان على لي بروفيسيون ليبرال. مفتوح للجميع، ولكن احنا اخترنا الكاتيجوري هذه تاع البروفيسيون ليبرال على خاطر فما ضغط جبائي عليها وفما معناتها دي ريكلاماسيون من طرف المهن هذه. احنا حبينا الفرصه هذه باش نعطوهم امكانيه باش الضغط هذايا الجبائي ينجموا ينقصوه عن طريق المساهمه في صندوق الاستثمار ماكسولا جاسما. بين ذفرين فريمون بين ذفرين بجلتوهم حتى على لي بارتنير تراديسيونيل هيستوريك نتاعكم اللي كانوا معاكم في لي دو فون بريسيدون. معناتها باش ياخذوا هما دي بارتيسيباسيون مي قلتوا خلينا نسبقوا. احنا كان ديما لي بارتنير تاعنا هما الاولى اللي يشاركوا في الفون. المره هذه قلنا نبجلوا لي بروفيسيون ليبرال لانه العمليه هذه تهمهم مباشره من ناحيه لامبو من ناحيه الضرائب اللي هي معناتها يخموا فيها برشا. هم قلنا هاو نعطوهم الامكانيه باش يتمتعوا بالامتيازات الجبائيه هذه، ومن بعد فما معناتها عندنا الامكانيه معناتها باش نتجهوا للشركاء باش يكملوا يشاركوا معنا. الانفستيسور اليوم سي رؤوف شنو تقولنا عليه بتيت دون الكادر دو بارتناريا زاد اللي عندكم معنا؟ والله هو توا شوف توا كي نجيو نشوفوا نحلوا الشركات معناتها الموجوده في التيسو ايكونوميك تونيزيان نلاحظوا انه العدد الشركات الصغرى والمتوسطه عدد كبير معناتها قرابه 19,000 مؤسسه بي ام توا في تونس. هذوما جينا نشوفوا انه عدد كبير منهم يعاني بمشاكل
مشاكل معناتها او نيفو دو فون بروبر نتاعهم، يعاني او نيفو دو لا كوميرسياليزاسيون دو برودوي، تاثير الازمه الاقتصاديه اللي تمر بها البلاد معناتها سي نورمال ياثر عليهم، انه لاقين صعوبات كبيره. احنا الحقيقه مشينا توجهنا ديريكتومون للسورس كما معناتها مشينا للبي اف بي ام او اللي هي علاقه مباشره باللي زونتربريز لي بيتيت موين انتربريز، وعملنا معها اتفاقيه، والاتفاقيه ذي باش تسهل لنا العمل للاستثمار المباشر في الشركات هذه، لانه البي اف بي ام او مشاركه في اكثر من 1650 شركه، وبالتالي عندها دياغنوستيك على الشركات هذوما، تعرف الصعوبات نتاعها، يعني سهلت لنا نحن المأمورين باش نربحوا الوقت اكثر، يعني الدياغنوستيك موجود، يعني مانيش باش نبقاو احنا نلوجوا على الشركات هذوما ونحكيوا عليهم ونحلوهم وكل شيء، ديجا التحليل الاولي موجود، المشاكل الاوليه موجوده، يعني احنا باش ناخذوا معناتها الدياغنوستيك هذاك الموجود من عند البي اف بي ام او، بالتعاون معهم نشوفوا الحلول الاستعجاليه لانقاذ المؤسسات هذوما اللي هم يمروا بصعوبات، لانه العدد كبير منهم يمر بمشاكل، والمشاكل الكل تتلخص في الفون بروبر نتاعهم اللي معناتها ناقص معناتها، وتتمثل كيف في انهم ما عادش عندهم امكانيه باش ينجموا يتحصلوا على قروض من عند البنوك للسيكل ديكسبلوطاسيون تاعهم. دونك نحن هذوما زوز العوامل هذوما لقينا لهم حلول بالانجكسيون دارجون عن طريق لي فون لي اف سي بي ار اللي عندنا، وبطبيعه الحال اون كولابوراسيون مع نو بارتنير، راهو مانيش وحدنا، راهو ماهيش ماكسولا جيستيون ولي فون دو ماكسولا جيستيون هما باش يحلوا المشاكل تاع المؤسسات هذوما، بالعكس نحن ماشيين في اتجاه معناتها تشاركي مع لي فون اللي موجودين في تونس، مع لي سيكار الموجودين في تونس، مع لي بارتنير نتاعنا ان كانوا بنوك ولا ديزاسيرونس، افان كون بويس تروفي معناتها لي سوليسيون نيسيسير بور ريزودر لو ماكسيموم دو بروبليم للشركات هذوما اللي يمروا بازمات. عندك رقم موزوز على لو تيسيو ايكونوميك اليوم؟ انا باش نعطيك معناتها باش نعطيك الارقام هذه معناتها اللي هي تخوف الحقيقه، على 19000 معناتها ابري، معناتها ما عنديش الشيفر اكزاكت على العدد، على قرابه 19000 مؤسسه صغرى تو، فما اكثر من 5000 يعانوا من مشاكل، معناتها يعانوا مشاكل كبيره، فهمتني؟ مش نعطيك شيفر اخر كيف على 5600 انتربريز معناتها مشاركين في الميزانيفو، معناتها اللي هو ميزانيفو عنده 20 سنه تو، معناتها 20 سنه واحنا معناتها نحكيو عليه الميزانيفو، فما كان 27% نجموا يعملوا الميزانيفو نتاعهم لانهم عندهم الموارد الماليه اللازمه باش ينجموا يعملوا الميزانيفو نتاعهم، يعني دي شيفر هذوما يخوفوا، يعني يلزمنا ضخ اموال جديده، يلزمنا تكوين صناديق استثمار جديده مختصه في الشيء هذا، يلزمنا انه معناتها عمليه الاستثمار تتبدل في تونس، انه نشجعوا معناتها لي بي ام او، انه نعاونوهم باش يخرجوا من المأزق هذا، انه نشجعوا التكوين صناديق الاستثمار الموجهه لداخل الجمهوريه. احنا مثلا اختصينا في الصناديق تاعنا هو التوجه لداخل الجمهوريه، لانه داخل الجمهوريه مشاكل اكثر ما تتصور في بالك، معناتها مؤسسات معناتها قائمه الذات وماهيش تخدم مسكره، احنا وصلنا توا حلينا في بعض المناطق مؤسسات كانوا مسكرين، كانوا ماهمش يخدموا، لان تجي تشوف علاش السبب، تلقاه متوقف العمليه الكل على 100,000 دينار 200,000 دينار، تلقاه ما عندوش دي كريدي دي جيستيون من عند البنوك باش ينجموا يمولوه، البنك تقول لك يا خويا انا عملت جاء وقت ما عادش نجم، يلزم شكون ياخذ ريليف، يظهر لي توا جاء الوقت باش لي فون دانفستيسمون ياخذوا ريليف ويتحملوا مسؤولياتهم ويعملوا كل ما لازم باش معناتها يطوروا المؤسسات هذوما، وبطبيعه الحال يطوروا الاقتصاد التونسي. اليوم عندكم فيزيبيليتي، عندك ارقام على السيكتور، السؤال الاول سادك قلت لك معناتها فين باش تستثمروا في الجهات، فاش باش تستثمروا، شنو هما السيكتور، عطيتنا فكره على القطاعات، مي بلو بريسيزيمون فماش اسكو vous avez déjà identifié شركات نجموا تستثمروا فيهم اليوم؟ احنا اليوم عندنا باز كامله نتاع معلومات على الشركات اللي نستثمروا فيها. عندك vous avez repéré؟ عندنا توا عندنا الى حد لليوم نكلم فيك شاركنا في 27 مؤسسه، 27 مؤسسه من لي دو فون اللي عندنا، 27 مؤسسه منتصبين في كامل تراب الجمهوريه. ال 27 مؤسسه هذوما كي شاركنا ما شاركناش كيف وحدنا، شاركنا معناتها افيك معناتها لا بارتيسيباسيون دي فون موجودين في تونس والا دي بارتنير نتاعنا كانوا بنوك. طبيعه الشراكه اليوم مع البي اف بي ام او، بي اف بي ام او مثلا مكنتنا الشراكه هذه ليدونتيفيكاسيون دي بروجي،
اللي هما دي معناتها كيما كنت نحكي لك اللي هما ايدونتيفي بار البي اف بي ام او فينانسي بار البي اف بي ام او ولكن يمروا بصعوبات. نحن توا باش ندخلوا فيهم، خذينا ليست اوليه اتفقنا مع سي سليم الفرياني كي كان يترأس البي اف بي ام او، نتمنوا له التوفيق ومبروك ليه سي لوكازيون باش نباركوا له على تعيينه كاتب دوله المؤسسات الصغرى. لوكازيون زاد باش نقولوا بربي فيسع نحاولوا نعوضوا رئيس مدير عام خاطر تقعد احنا بيدنا معناتها حارسين على البوان هذا، ماذا بينا المدير العام الجديد نعرفوه وكيف كيف اون كولابور مع السي سليم الفرياني بما انه هو مسؤول على المؤسسات الصغرى تو في وزاره الصناعه. دونك احنا اليوم نراو انه يلزمنا كلنا اليد في اليد، البي اف بي ام ماكسولا لي فون اللي موجودين لي انستيتيونيل الموجودين الكل نحطوا اليد في اليد باش نجموا ننقذوا اكثر ما يمكن عدد من المؤسسات الصغرى اللي هي تعب. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية لقينا برمي الصعوبات اللي يمروا بها المؤسسات هذوما وقت حكينا مع البي اف بي ام وتقدمنا مع الشركات الكل، يقولنا مثلا لا كوميرسياليزاسيون دو لور برودوي سو لو مارشي تونيزيان. وجوردوي احنا وصلنا معناتها خممنا ونجحنا انه عملنا شراكه مع الزيتونه تمكين، وان شاء الله كيما عملنا شراكه مع زيتونه تمكين نكملوها مع اندا ونكملوها مع لي سوسيتي دو ميكرو كريدي الكل اللي موجودين في تونس. ميكرو كريدي دوك مثلا شنو ينجم يصلح فوالا فاش يصلح هذا؟ يصلح انه وقت انت عندك مؤسسه، المؤسسه هذه باش تنجم هي تبيع لي برودوي نتاعها يلزم فما دي معناتها دي ريبريزونطون دي ريفوندور في كامل تراب الجمهوريه. لي ريفوندور هذوما نجموا عن طريق لي ميكرو كريدي، عن طريق توا معناتها الكالولاني اللي خذيناه هو الشراكه الاولى مع الزيتونه التمكين، هي باش تفتح افاق للشباب اللي موجود داخل الجمهوريه باش يحل دي بوان دو فونت للمؤسسات هذوما اللي احنا داخلين فيها. عمليه بسيطه، مثلا لو اخذنا مثلا واحد مثلا احنا مداخلين في شركه تعمل تصنع في الاحذيه، فهمتني؟ اول مارشي عنده هو المارشي التونيزيان، دونك باش ينجم يوصل ل 24 ولايه الى بزوان باش يحل 24 فرع في على تراب الجمهوريه. الزيتونه تمكين تمكنوا، ومش زيتونه تمكين بركه، كامل الشركات اللي ميكرو كريدي يمكنوا شباب في 24 ولايه باش كل واحد يحل بوتيك، وبالتالي عندنا احنا للشركه وين باش تبيع ديجا ان بروميي با بور كو الشركه ال بو افونسي دون لو كوميرس نتاعها. دونك السؤال الاول سالتوه لك بريكا على القطاعات، دونك فماش قطاعات تحبهم اكثر قطاعات اخرى، مش قلت مفتوحين عطيت كيلكو اكزامبل، فماش كان فما قطاع ولا زوز معناتها احنا توا اللي مهتمين بهم القطاع الفلاحه وقطاع الصناعه، وتوا بدينا دخلنا في الانرجي رينوفلابل. اوكي تري بيان. سؤال اخر مهم، انا يسمعوا فيك من قبل عباد ومتفاعلين معنا معناتها اللي طلبت منهم انه يستثمروا معك، قالوا الكيمي على قداش من عام، قداش لونجاجمون، قداش هو باش يتمتع بالامتيازات الجبائيه نتاعو، يلزم هو الفون محلول على 10 سنين، الفون تاعنا العمر تاع الفون 10 سنين، ولكن هو باش يبقى معنا 5 سنين معناتها كيما الكونتي باري اون اكسيون بلوكاج 5 سنين. ابارتير دو لا 5 اني احنا نبدو نرجعوا له راس المال، نجم يسترجع راس المال نتاعو ابارتير دو لا 5 اني، ولكن اونتر طون تو سكي ديفيدونت ديستريبيي بار لو فون ياخذوا من 5 سنين يبدا يرجع في راس المال ويرجع راس المال، يبدا يرجع في راس المال. علاش يبدا نقولوا يبدا يرجع؟ كيما ينجم يرجع الكل، كيما يرجع او فير ميزور، لانه احنا ابارتير دو لا 5 اني الفون يبدا يبيع المساهمات نتاعو اللي دخل فيها، بطبيعه الحال المبالغ اللي باع بهم باش يرجعهم للمساهمين نتاعو. تيكي مويان قداه انفستيسمون 100 دينار. هذا بالنسبه 100 دينار حشتنا 100 دينار هو التيكي اللي نجم يدخل به المواطن، اي مواطن تونسي. 100 دينار وانتم قدرتوا تيكي موين دانفستيسمون في المستقبل في الشركات الصغيره؟ هذا باش يدخل في الفون، ونحن اللي تيكي نتاعنا ندخلوا من 50,000 دينار حتى ال 15% من المبلغ الجملي للفون اللي هو ينجم يوصل معناتها. اذا هو 20 مليون دينار 15% معناتها 3 مليون دينار. 3 اوكي. يعطيك الصحة. فماش حاجة تختم بها 30 ثانية؟ أنا حاجة بركة نطلب توا يحضروا في الميزانية 2018 إن شاء الله، وزير المالية يسمعنا. ثم دو بوان إيسونسيال. سيدي شلغوم نتمنوا له التوفيق. سيدي شلغوم يعرف السوق، يعرف معناتها كان معنا في وقت في وزارة المالية، كان معنا في الكونسي دو مارشي فينانسي، يعرف معناتها الإيجابيات اللي نجموا معناتها نعملوها عن طريق تكوين الصناديق الاستثمار. هذه ماهوش جديد عليه. نطلبوا منه حاجتين. حاجه الاولى انه راو باش ينجح الاف سي بي ار
وينجحوا معناتها ونشجعوا لي بروفيسيون ليبرال باش يشاركوا، يلزم فما القانون يتبدل انه يسمح للعباد اللي عندهم ريجيم فورفيتير يدخلوا في صناديق الاستثمار، لانه فما نقطه مهمه ما حكيناهاش، انه من الضروريات باش يدخل واحد في الصندوق لازم يكون عنده ريجيم ريال au niveau tenu de la comptabilité نتاعو. اذا يكون عنده ريجيم فورفيتير نتمنوا انه سيري شلغوم معناتها يدخلها هذه في الواد فينانس 2018 ويولي يكون عنده اللي عنده ريجيم ريال ولا ريجيم فورفيتير ينجم يدخل في الصندوق. هذه النقطه الاولى. والنقطه الثانيه نحكيو برشا على لو فينانسمون بارتيسيباتيف، سو المومون او جامي باش الواد فينانس 2018 معناتها تسمح تكوين لي كراود فاندينغ. فهمتني؟ هذوما الفينانسمون بارتيسيباتيف، لانه هذايا باش يزيد يسهل. اليوم عندنا الامكانيه باش نعملوا لا ما عندناش، القانون ما يسمحش اليوم، القانون ما يسمحش. هذوما زوز مطالب سي فري نجموا يسهلوا برشا حاجات، سورتو الكراود فاندينغ اليوم يبو اتر حتى في السوسيال، حتى في ابار انه البيزنس والانفستيسمون معناتها سا بو اتر في السوسيال زاده معناتها كوليكتي دي فون. سي وسيم احنا اليوم لا بلاتفورم انفورماتيك on est en train de la préparer pour le crowdfunding. حاضرين معناتها اليوم نستنوا كان لو 1 جانفي عندنا الامكانيه باش نحلوا او الكراود فاندينغ في تونس، احنا باش نكونوا سباقين. فوالا يعطيك الصحه سيد رؤوف عوادي. النقطتين الاخرانيين للسيد رضا شلغوم حاليا نتمنوا التوفيق، نعرفوا مش سهل بالكل البيريود هذيا معناتها، مي هاكس مع ديجا نقطتين كل واحد يقترح معناتها نكونوا بنائين دونك داخل ريجيم فورفيتير لو سي بي ار اي بي نقطه تاع الكراود فاندينغ. شكرا لك سي رؤوف، بارك الله فيك. يعطيك الصحه. راجعين بعد شويه تو سويت نحكيو مع سي فاروق